المرحوم كثير كثير حبوا العالم، بس كرم كم مرة هيدا كان يجي عندنا، أمي كان تجيب بيروت تفاح، ياخذ تفاحة يقشرها ويأتي لكل واحد شخفة، كمان مرة ياخذ تفاحة يقشرها يعطي لكل واحد خزة. بعدين كل تفاح راحوا، كل واحد أخل تفوها أخل أكل تفو تفاحة وخشر، وكلهم كلهم كل أكلوا تفاحة. كان يقول لنا هودة من الجناة تابعنا، من الأتسين مالنا، كلوا طعيم. أبوي أمي أبوي وأبو أمي أخوان عكيبة، أنا ما شفته لا جد ولا جدة، بس شفته خالات أخوات جدتي وأخو جدي سكنوا خدامنا متفعون، وكان يروح عند جده كان أسميه جده، جده نحوم. كنا نفوت عنده أنا وأخوي مخلوف وفرحان، يجينا عنده يخوم يحضننا يبوسنا، عدو يروح على الجنة يجيب لنا شاسك انجاس هاك كبير يستفن بالماء ويجيب لنا اكل كثير، كان حب كثير. وبعدين يقول هنا يا عصفور شوفوا انا اسوي سكريات كاس سكريات. كان يستخدمون خالة امي كانوا يستخدم بحيفة، وقت يجون عنا زي العرس عرس فرحانين